Bon, salam alaikum مرة أخرى. Bon, هذا الفيديو هذا إن شاء الله on va essayer comme on considère comme deuxième séance إن شاء الله نسيو كيفاش نكملوا لا بارتي تاع quatrième chapitre اللي وريت لكم في الشابيتر كيف غادي نكملوهم ديجا قبل مي بون قلنا هذا الشابيتر هذا c'est ce qu'on appelle le déplacement la théorie du déplacement frontal vers notion de front. D'abord كي باش نفهموا la théorie du déplacement frontal نفهموا دابور باللي لوبجيكتيف في الفينومين هذه سي كيفاش نحسبوا نفهموا دابور فيزيكمون ونحسبوا اوسي لو ديبلاسمون نتاع ان فرون كي نقولوا ان فرون ستادير لو كان نجيبوا هنايا الديسان هذا خليكم من الشمه هذه نرجعوا لها من بعد مي كي نقولوا ان فرون ستادير لو كي عندنا باغ اكزومبل لو يديبلاسي في الويل في الجسم تاعنا ستادير هذه لا سي كونتيتي نتاع الماء ديبلاسي في هذا الويل كي ليون بلاص هنايا في الجسم فير لو فون تاع ان بوي بروديكتور. هاد الانترفاس هذه لو بيان لو بوين الانترفاس دو كونتاكت انتر لي دو فاز في الويل ولو نعيطوا لها لو فرون. فوالا لو ديبلاسمون فرونتال ستادير ديبلاسمون تاع لو فرون انتر لي دو فلويد هذه on peut distinguer في الديبلاسمون هذه 4 points ou bien 4 zones كيما راكم تشوفوا هنايا بوجينا شويه برك لي زاكس نورمالمون يكونوا سويفون لي بوين داش بوينت لي بوين ماشي لي لين سوليد. علاش؟ باسكو هذه اذا كان حطينا الاخر تاعنا لي زاكس تاعنا سويفون لي بوين هذو يكون انيكولمون بيرمون اوريزونتال. هنايا باش نورو برك من بعد اللي نلحقوا لو بوين كيما كنت نحكي لكم قبل كيفاش لي زيتيديون اللي كانوا حاضرين داروا من بعد البروجي كيفاش ديمونطراو هاد واحد الفورميل واحده اخرى اللي خرجت برينسيبالمون من لي كولمون اوريزونتال. كيما راكم تشوفوا هنايا الا كان عندنا هنايا في جيزمون باغ اكزومبل تاعنا نديروا الفارياسيون تاع les phases en place en fonction de la saturation ou non. لكن باغ اكزومبل في الديبي هنايا اللي كيما راكم تشوفوا هنايا نرجعوا للشيما هذه نتاعنا. بون نمحو هذيك ديجا واش كنا شفنا قبل. نرجعوا للشيما تاعنا هذه. الشيما تاعنا هذه في كوا سي هذا سي كونسيديرو كما ريزرفوار. هذا لاكس اس دبليو كيما راكم تشوفوا لهنايا الاس دبليو وهنايا لو بوزيسيون لو بوين ستادير في لو بوين هذه نكونسيدرو بلي الماء هذا مازال ما جاش معناتها عندنا غير هنا كامل معناتها رانا في لو بوين هذه ستادير الجيزمون معمره بالويل وهنايا كاينه غير لا ساتيراسيون دبليو ساتيراسيون دو ووتر ريدكتيبل. كي يعود عندنا ديبلاسمون فرونتال ستادير رانا نبوسيو الماء راه يجي من لو سونس هذا يجي من لو بوين هذا كيما راكم تشوفوا لهنايا في الديسان تاع الماء راه يجي من منا ستادير كي نعودو نبوسيو بالماء سيرمون الماء يتعمر لهنايا في الريزرفوار واش يبقى لنا برك سكون ابل لا ساتيراسيون اونويل ريزيديال. ديجا هاد لا زون هذه ديجا الي باليي معناتها فات عليها الماء يبقى فيها غير الماء الكونتيتي دويل اللي تبياجات اللي بقات في الجيزمون اللي عيطنا لها ساتيراسيون اونويل ريزيديال وهنايا مازال ما توشاهش الماء ستادير نحكوا على البوين هذه. بار كونتر هاد الشارب هاد البوين هاد لا كورب هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا ديكرواسمون بريسك تاع لا كونتيتي تاع الماء هي سي سكون ابل لا زون 2. لا زون هذه 2 باغ اكزومبل الا كان بدينا نديفينيو في لي زون هذه زون ان عيطوا لها لا زون qui n'a pas été atteint par le fluide déplaçant اللي هو الماء ستادير سيل l'huile سو بلاس معناتها كاين فيها غير الويل. لا زون 2 اللي هي هذه هاد لا زون هذه دون لاكيل اس دبليو كروا بريسكومون سي لو فرون. هنايا هذا هو الفرون تاعنا معناتها الاس دبليو راح تهبط بريسكومون معناتها من لو بوين هذه حتى الاريدكتيبل معناتها من لو بوين دو كونتاكت مع الفي جايه لان الفرون جاي من جهه الماء معناها الماء هو كي عاد اون بلاص هو اللي كريا الانترفاس هذا مع الويل وكريا سكون ابل لو فرون. لا زون 3 اللي هي هذه سي او اس دبليو فاري بروغريسيفمون ديريير لو فرون سي لا زون ديريير لو فرون مورا لو فرون وهذه سي لا زون نويه معناتها ديجا باليي بالماء بقى فيها غير لي كونتيتي اس او ار ساتيراسيون دويل ريزيديال. فوالا نجو لا تيوري تاع باكيلوفريت. هنا اون بو كالكولي دو فاسون اسي سامبل لافونسي تاع لو فرون. لوبجيكتيف كيفاش نحسبوا لو ديبلاسمون تاع لو فرون هذا ستادير ليفالياسيون دو بورسونتاج دو باغ اكزومبل دون ان سيكسيون كيفاش في سيكسيون
l'eau équivalent progressivement au mouvement permanent. Bien sûr, في l'hypothèse تاعنا هذه راح نيجليجيو les forces capillaires ou les forces de gravité, on considère que le déplacement تاعنا unidirectionnel, c'est-à-dire horizontal. Dans le cas, enfin, d'un écoulement horizontal, voilà. نهزو لا لوا تاع دارسي وبالنسبه للماء والويل ونديفينيسيو سكون ابل لو ديبي فراكسيونيل او بيان الواتر كات. لو ديبي فراكسيونيل اف دبليو هو ولا الواتر كات سي الميم ديفينيسيون. ايتيغال ا كوا؟ ايتيغال الديبي تاع لو على الديبي توتال، ديبي دو بليس ديبي دويل. كي نروحو سامبليفيو الاف دبليو ايتيغال تاع لو وحده ونتاع الاويل وحده، ونعرفوا باللي كيما قلنا باللي لي فورس كابيلار نيجليجابل، معناتها لي فورس كابيلار دلتا بي دبليو دلتا ايتيغال دلتا بي او ايتيغال دلتا بي، معناتها كيف ابري زافوار سامبليفي لي زيكواسيون نلقاو باللي الاف دبليو كي نعوضوا هذا بهذه ونعوضوا هذو لي دو تيرم بهذو زوج، نلقاو هذا التيرم هذا كا ار او كا ار دبليو سير كا ار سير ميو سكون ابل ميو لا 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 سوري c'est le perméabilité relative d'eau over الفيسكوزيتي تاع الماء، وهنا سي البرميابيليتي ريلاتيف تاع لو اوفر البرميابيليتي الفيسكوزيتي تاع الماء بليس البرميابيليتي ريلاتيف تاع الويل اوفر برميابيليتي او بليتو الفيسكوزيتي تاع الويل. كي نخرجوا هذا مزوج عامل مشترك ك ار او دبليو اوفر ك ميو دبليو نلقاو باللي لو فرون اف دبليو يتيقال ان سير ان بليس هذا لو تيرم هذا. كيما شفنا هنايا باللي لو كان نشوفوا هنايا نلقوا الاف دبليو تفاريا اونيكمون اون فونكسيون دو اس دبليو. كاين اللي يقول لي ما كاينش كاع اس دبليو هنا، نو مي بار لانترميديير دو بيرميابيليتي ريلاتيف. شفنا من قبل كيفاش بيرميابيليتي ريلاتيف تفاري برك اون فونكسيون دو اس دبليو، ستادير مادام هاد لي كونتيتي الميو دبليو والميو او الفيسكوزيتي تاع الواتر والماء كونستون نقدروا نجيبوهم، هادو دو شيفر يبقاونا كا ار او والكا ار دبليو. شفنا قبل كيفاش لا فارياسيون دو بيرميابيليتي ريلاتيف اون فونكسيون دو ساتوراسيون SW, c'est-à-dire implicitement la perméabilité relative va varier en fonction, plutôt la FW va varier en fonction de la saturation de l'eau. Voilà. لو كان نحسبوا هاد باسكو هادو لي كونديسيون محسوبين، هاد لي كونتيتي محسوبين دو كونديسيون دو فون، لو كان كونفرتيوهم لي كونديسيون ستاندار نقسموا على اف في اف الفاكتور فوليميتيك دو فون هو فوليوم دو كونديسيون دو فون على الفوليوم كونديسيون دو ستاندار، نلقوا هاد لي كونتيتي. نشوفوا برك لو كان نهزوا المام فينومين هنايا هذه نتاعنا بليتو اللي شفناها الشمال اللي شفناها من قبل، ونبوسي ونديروا انكلينيزيون صغيره برك الجسم نتاعنا ونكريو سكون ابل الفا كيما راكم تشوفوا لهنايا. لو قبل احنا هذا كنا نكونسيدريو باللي اللي يكون نتاعنا اوريزونتال، درك نبوجيو شويه برك الجسم نتاعنا ونكريو سكون ابل لونغل الفا هذه اللي ما بين الاوريزونتال ولو بان تاع الجسم. من هنا تكريا هاد السينيس الفا اللي شفناها ديجا من قبل هنايا راح نشوفوها في الفورميل تاعنا. نرجعوا للاخر لو بوين اللي كنا فيها ديجا من هنا اون برونون كونت اوسي لي فورس دو غرافيتي، احنا ندخلوا لي فورس دو غرافيتي بوسك علاش اللي يكونوا الي بلي اوريزونتال لا ماتنون سي سكون سي بوركوا اف دبليو تيغال هاد الاف دبليو تفاريا وتعود تيغال هاد لا كونتيتي والله هادي باسكو علاش هنا سي اونفان 1.8.4 10 فوا هنا 4 فوا 10 فوا 4 ماشي 410 هنا 4 فوا 10 فوا 4 فوا الترم هذا على الترم هذا سي اكزاكتومون كيما الفورميل هذه، مي هذه في لوكا اوريزونتال وهذه في لوكا نو اوريزونتال ستادير انكليني. وهنايا وين دومونديت على لي زيتيديون اللي كانوا حاضرين ديمونطرو ماتيماتيكمون كيفاش نخرجوا من البوين هذه او بليتو كيفاش نخرجوا من اللي كل اوريزونتال كيعود عندنا كل انكليني، كيفاش الاف دبليو مونطري قلت لهم دومونديت منهم دو مي فير مونطري لا فورميل هذه ماتيماتيكمون. وانتم ثاني اللي عليكم تشوفوا في الفيديو هذه ايسيو ديروا هذه ديروا الديمونستراسيون ماتيماتيك كيفاش حتى خرجت سينيس والرو دبليو على موا رو او، ستادير سي تري سامبل سي ترم كيفاش تيريزو برك دلتا بي والكابيلاري بريشر. انفان مادام كاينه ايغاليتي اونتر لي كابيلاري بريشر الويل والاويل والدلتا بي كابيلاري دلتا بي دبليو يتيغال دلتا بي اللي شفناهم ديجا من قبل هنايا. فوالا تقدروا تيليزيو هاد لا كونديسيون هادي وتنجيكتيو هاد لي كونديسيون هنايا، تقدروا تخرجوا الاف دبليو في لوكا وين يكون نو اوريزونتال. فوالا
بون ديجا هادو لي ديفينيسيون ديفينيسيون تاع لي تيرم هذم كاع سيكسيون رو سي لا دنسيتي انسي دي سويت سي با حاجه فريمون ديفيسيل. نحسبوا لو كالكيل دو ديبلاسمون دون طونش اس دبليو لا فيتيس، ستادير هنايا دوكا باش نحسبوا لا فيتيس دو ديبلاسمون. كيفاش نحسبوا لا فيتيس دو ديبلاسمون؟ اون utilise ce qu'on appelle le principe ou bien la loi de conservation de masse à l'eau continue dans un volume de section S suivant la tranche dx، c'est-à-dire tranche avec dx نحسبوا la variation نتاع الفوليم دو pendant delta t هو اللي تيغال à quoi est égal la variation de débit delta QW، c'est-à-dire selon la loi de conservation de masse la variation تاع الفوليم pendant delta t est égal la variation تاع delta QW، c'est-à-dire la variation تاع الفوليم كيعود عندنا ان فوليم par exemple ان فوليم نتاع مليو بورو هنايا par exemple الفوليم تاع مليو بورو ويفوت فيه ديجا ان فلويد هكذا، سي الفارياسيون تاع الفوليم بوندون دلتا بي هو نفسه الفارياسيون تاع دلتا دبليو، شحال يدخل الماء وشحال يخرج. الا كان فات فيه الماء باغ اكزومبل هنا يكون معمر بالويل ويتو بوندون ان دلتا تي، نحسبوا الفارياسيون تاع الفوليم هذا بوندون دلتا تي ايتيغال الفارياسيون شحال دخل وخرج ماء. سي اكزاكتومون هذا هو البرانسيب كونسيرفاسيون تاع ماس دو لا ماس نابليكيوه هنا. الفارياسيون دو فوليم ايتيغال دايور انفان دلتا اكس فوا اس سيكسيون اللي هو الفوليم، كي نضربوه في البوروزيتي يعطينا الفوليم تاع مليو بورو في الدلتا اس دبليو ستادير يونيكمون خاص بالماء على دلتا تي بوندون دلتا تي ايتيغال دلتا كيو توتال فوا دلتا اف معناتها الفرون تاع الماء، باسكو حنايا عندنا فارياسيون يدخل الماء ويدخل فارياسيون دو دبليو دو لو ستادير سواء باغ اكزومبل دلتا اكس على دلتا تي. نعرفوا لو كان نجيبوا هذا الاخر لا فيتيس ديفينيسيون لا فيتيس نعرفوها ديجا من ترمينا من الباك، نعرفوا باللي دلتا اكس على دلتا تي تلقى لا فيتيس معناتها كيو توتال على اس بي. لو كان نجيبوا اس بي هنايا على كيو توتال دي اف على دي اف دبليو على دي اس دبليو، ستادير نخلو دي تي هنايا على دي اكس اللي هو لا فيتيس تيغال كيو دي اف دبليو على نجيبو فارياسيون دو اف دبليو بارابور اس دبليو لانه يفاري اون فونكسيون الفرون هذا يفاري اون فونكسيون دو لا ساتوراسيون تاع لو افيك لا فيتيس ايتيغال دي اكس سير دي تي. من هنايا نقدروا نخرجوا اكزاكتومون لا فيتيس ستادير دي اكس سير دي تي اس دبليو تيغال لا كونتيتي هذه كي نديروا الانتيغرال دي اكس من لو بوين initial le point x، c'est-à-dire يكون عندنا وشنو لو بوين هنايا x تاع s w موان x s initial، c'est-à-dire كي نشوفوا لهنا لا كونتيتي هذه q total s b over مقسومه على سيكسيون فوا البوروزيتي فوا دي f w على دي s w entre t et t initial، c'est-à-dire le point initial. من هذا tous les profils SW XT sont affinés si on suppose la saturation initiale uniforme et s'ils s'allongent proportionnellement au temps. كيما راكم تشوفوا لهنايا باللي ال S plutôt ال X au point ديجا الانتجرال هنايا نقدروا نشوفوا par exemple علاش ديجا عندنا لو بوين هذه لو بوين initial وهذه لو بوين اكس، ستادير اس بليتو اكس اس دبليو موان اكس انيسيال ايتيغال لا كونتيتي هذه كامله اونتر لي دو تي، ستادير تي على ريفي هذه اللي هي تي 2 موان تي انيسيال لا تي 0. كيما تشوفوا هنايا ماتيماتيكمون الانتيغرال هذا il donne des fois des zones ما عندهمش دي سينيفيكاسيون ماتيماتيك، c'est-à-dire l'explication n'a pas de signification physique. Pour une même position x on aura 3 valeurs de saturation وهذا كيما راك تشوف هنايا نقدروا pour la même valeur de x on peut avoir plusieurs valeurs de saturation وهذا ما عندوش déjà signification physique. Alors suppose alors l'hypothèse de Bacquet-Leverett qui est le déplacement est frontal et présente une discontinuité de saturation. Le front est défini comme la limite de la zone dans laquelle l'eau est injectée n'a pas pénétré. Toute l'eau injectée est donc située en arrière de front, c'est-à-dire le bilan de l'eau située en arrière de front. راح نشوفوا plutôt في la vidéo الجاية إن شاء الله comment on peut évaluer la valeur de discontinuité de saturation SAWF moins S
initial. On se rencontrera في الفيديو الجاي ان شاء الله.